غرسي تساوي الغايم ندف اللي غتخيلم سوس مغموق لغير الثمن شريد مقرن تولى مزيل يما ما تكفيك شكيم يما ما تكفيك شكيم غادي ندي مطول ولا حساب وترقدني وشواني ونكرني بغير كلام ودابني كي صوريني يما ما سكت شيء يما ما سكت حمد بيعدي يشترين يا غينا وكنا نمنع بالوسرين ما سكت شيء يما ما سكت شيء Tu es comme les islamistes plein de haine. والله بزاف، والله انا قلت والله بزاف بزاف. شوف كنا نوث داليز اسلاميست لاين نسنا شي سيت ومن بعد يفو با يالي فير ليكستريميتي فيرا الناس ولا لا فيديو تخمر سلاوني قارنا نتيتو يطرو بزاف. والله على مون افي إيه. يفو با يالي فير ليكستريميزم ني لاين ني خاطر لي زيكستريميتي واعرين دون تو لي كوتي. ما هذه الكوتي النار كلنا هذه الكوتي إثم الساقي شعل عندك وخامك ما كانش تسقسي لا عقل ناقص تساوي. ماشي صلاين برومييرمون ماشي صلاين استفاصيل باسكو لاين تساوي راين الان امون افي كينيا دوكوني اطاس ليها هذيك هذاك ليكستريميزم كاع سي اونكور باسكو الاسلام طرف ليستوار ينسى الى ديراي يا دي جون كي زون كري دي احاديث ثورا ما يتقرغ سيد ذات الاكستريميست نكيل شد النيل. لا اي هو الى 30 سكويني تهضروا 30 مي لا فاصون كي تسابورتي الميزاجيني سي ان بو بروسك باسكو لو كورون سي هذا الدروا شدت الكونتر دي كالك فيرسي دي لي فيرسي انت انتربريتي كنت تغير. Mais il ne faut pas y aller au point d'insulter le prophète. Parce qu'à mon avis, c'est un conseil. Tu peux débattre de la religion. Tu es libre. Mais il ne faut pas utiliser des propos vulgaires concernant le prophète parce que niveau je me dis la liberté. Il faut un jinsi, on est contre un jinsi, mais imposer l'islam à faire. Je suis contre. Parce que c'est absurde. Dans un Kenya, même je connais des gens, c'est des islamistes, et ben je leur mets à leur place.
قراصن كمون افي توازن دي فيرسي قراني كاينين كل يوم اللي برا ديال شو كبغى لا ماشي اوطون كاينين ماشي زعما كذا قبايلين زيم تمني لو كان تي ليغليز ثورة في فهمك البدايه كيد، ثورة تمني تي فهمك كيد. ليغليز. نو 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 نو، ثورة فهمك كيد. ثورة ميد داك الشيء اللي قباين إنسيام. اه نكيني غيتقارض، نكيني غيتقارض شوية اكستريميست. كلشي اللي باسكو الدين لانسولت الدين كاك الدين هيك هو هيك هو هيك ما دافون المسلاية انتيغريست هيك هو ما اسكوز من دافون غاد المسلاية، انتيغريست اسلاميست اسكوز من هيك غاد هو المسلاية، اسكوز صديق من هو غاد المسلاية، اسكوز من غاد المسلاية صديق كيسيري اللي بوياكين البوياكون بعدك جات مصلاي البوياكي كان ما دافون انتيغريست ميزيولمون يتشو مراكين صحابا كي ماركيك خلاص كي ماركا غيتشو ماريس نقارك باسكو دي ماركا سيدي الصالو داكور لاني سيدي الصالو دي ماركا دي نسلمني سيدي ماركا سيدي الصالو. الصالوبار ويكينيو ينسي مناكيني تشجن تيتشو ماري ميقارن الصحاب وناس سيدي الصالوبار كو جو كونفيرم نكينيو كينيو يا عباد كينيو سي دي جون بغانا دامبوزي يا عباد افيك لا عين لا فورس ما تفضيونا ديال انسولتي وايضا شي ديك الجاهل شي ذا كافر وش سي اون انسولت لان ميم ديال الكوتينيك كمون افي il faut essayer تخمض ان ديبا كي فويي لو بروفيت خاطر ثورة كاين 99% بوين يتخمم الغاشيه في البروفيت ديني ديوسان ديال الاحاديث دين ديوسان ديال الاحاديث يكتبت سي بخاري دو سيكل ابري ميكمل البروفيت جارد كتبنا المعين سخورنا المعين ايزون كري دي بيبل ساكين شي من تبعنا الحديث كاين اكثر بوين تبعني يقول تاكي سي اون رياليتي القران غدا نوقولا القران القران كان مون افي رايي والشخصي القران دوايا ربي كمون افي يكتب ليبوك محمد الحياه نسيك توا كتاب اسمي كمود جمعان كي قارن ليبوك عثمان بن عفان جمعان انت تكتب في خدمه كتاب تاع القران كمون افي سي ان ليفر شي تشابنا لو كانوا فيها ان كونتراديكسيون داخلي ساكما ناو فيها الحاجه يكفانا في لا لوجيك ذا مزوق كتلعب ديك الغرام لعب حوسه هذا الحاجه يتقنعها وفيها لا صافي كي كنت مسلي طول لا نوي صافي ديروا مساله تسوق النظاره بلي دا سكاك par exemple شتيت دي فيرسي كي سون tout à fait logiques دي فيرسي كي سون tout à fait logiques يهضرون في ريلاسيون كاع العباد الزواج كيا فو با تجبد ديك الاحاديث نتا النبي 9 سنين القران مسلي في القران نعم تزرد شاد المحصنات من النساء المحصنات تمطوث يقلن المحصنه فوالا شاد المحصنه توحصن تمطوث توحصن تزوج تاكي تمطوث تاكي المحصن تمطوث يزوج نساء نركز نساء نراوي شاد المحصنه فوالا ها اشو امشي تزمر تسوغال اشو يخدم محمد ديال المحصنه اشو يخدم الا ديجا الا انت ردي تقطفض يوث سوين ندير خاصك كي ثوايض الحاجه انت ردي خاطر هناك ديال القران خاصها سوا ثمطوط تغلط وحدك كان والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم تنظل الفيرسي بنت كاتسي صورة النساء نوات السندارة غراتي بيبري صورة النساء مرة اختي تفهم ما كيتفهمها اسفهم اختي دكيش اسفهم اختي دكيش ما كيتفهمها ولا فهميت هذا وغاية هذا المحصنات من النساء ما تروح تخدم الضراز تخدم ضرازية ما يخدم واحد ضرازية وقال لهم يكسم المشركين وقال لهم يكسم الاوثان وقال لهم يكسم الكفار ما راه يروح الطراز هذه السنغير إرجازن باللي وقاد سوسيكيون لي زارم على ما وقاد يسان وقاد راه يحاربن سيارة نينا وقاد نسان إرجازن سان ثلاوين سان دريا الور ثمطثني ادي محمد دي ثمررت تسعى لو ستاتيو ان المحصنه تمطث يزوجن تسعى الراويس
دونك محمد تيلاويني يزنوزو الدريا نسد يركزنا نسد ينقيثن هكاكي. ومن بعد هنا فرقا تغرد سورة الأنفال فرقا. معليش هاد النوع الايه ارجع فرقا ما فرقا. محمد تاوين وقال لك دانا كودس تاوين اماد الدريا تاوين شو ندي صح تيلاوين ني يحضر دوا السنين تيلاوين ني سننتت يركز ني يقدر يكون محمد ينسلمني سابوزي بروبليم قررنا مشارن نخدم ثوزوفت اكت كذاكي خاطر لا تزوجت سوراو نسد سيركزنا نسد سابوزي ان بروبليم روح نستقسى محمد ان الناس اصلا لان كرا الصحابه جديدنا كي يديك شمنارتين سلمت غونزان وبغانا لان تلاوينني تغاث صوبد الايه ياكي الايه 24 والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم باللي نقل 9 لو ستاتيو دو فام ماريي دون ايبوز مي ثورا إميد دادي ثمررت ثوغال تكليث الور تزمرم اتخدمم ثوزوف اكودسن ميدا ندينا تزمرم اتخدمم ثوزوف اكودسن يلا وهور النظام ذا شو وهور النظام إما إلا ثبويد الحاجة دي صابوطيس أمك هذا تزرد ما ينيك نغبوين نبور كزني سام زوارو محمد يصوبد لاسوليسيون اسمح لي هذاك دكفوا كيف نرغاو فوكا داك دا ريبوندا مي فوكا داك دا ريبوندا تسنى مليح هنفي هذاك دكفوا اول روح معليش هذا هو لا غولك. ومن بعد محمد إن يسن يستبرئ بحيض واحد إلا قال ما تسعدى والسنتر ذا معدن والسنتر ذا إنس أتنغورك ولا شهور تزمرض أتخدمض الوطء أكودس تاقين إذ المحصنات من النساء إثوريني دم كيف يقبل والغيك وياقي زمراك دا ريبوندور نيد dans un premier plan تيجيني قرنا ست آيات محمدية صافو دير يات الآيات داخل القرآن عند القرآن يحكود سيرات الأنبياء عند محمد يونس الرسل الأنبياء ربي يحكاد أين قدران دي ليبوكينس فهمت أطاس ويجيم يتشومالاكيني العار مسقا يتشومار العار استخدام كان الآيات المحمدية قصص محمدية ني بلوس ني موا ترانتي د الواقع كي انت عايشي تورا تقول بروميير بوان دوزيام بوان كما اطراف ليستوار لومانيتي لا كونكيرونس محمد il a vu le droit de conquérir لكن يكونكيرين وياض لومبير روما il a conquérir يعفس مدن لومبير بيزنطا يكونكيري يعفس مدن انت عايشين دي ليبوك نياندا يا تعفص يا توافصد محمد il a vu عندك اكن منا غنكدي كلام بربر انا عفس وياضك ولا غعفس وياض يلا كونكيري سي تو طافي سون دروا ثوركتشيني سكوي قالني يدينان ولا تجي كيرطاينغا ولا تجي كيرطاينغا ديار تادينا كيني لو كان نسى زعما جدودنا شو كان هما لي بيزونتان هو كنت في ذراب سني با دي بروفيت دو ديو يا لا محمد وري كيرين على الكيرين يا واذاو يا تمورتي ساك تمورت النظام يلا يدي كونكيري نوتر بي نو محمد يفقس يفقس على بتي تريبو يفقس غارس ندقيض يتاكوريثن زي كاسفو محمد سي ان بيرجي اجاك تقشايف كاس تقسيم محمد سي ان بيرجي ديجا اجمل الدوله في المحصنات من النساء ثو كذا تقيم الدينا ثو كذا يدير خاطر شي من اجمع خاطر ثم زوال وتزيدرا شو يلا ندير القران الزريغ مليح شو يلا ندير القران لا قراو زريغ جاي تصاوضي ما يقدر يبون داتك وذاك دار جاي تصاوضي ولا ومن بعد شويه تروح تسالي تمسلا في المحصنات من النساء تروح ضي سني ذا النظام دينيك تدو باش داو محسن داو دينا بلا شي دي جاني يخدم لك نيونكير ياك هو محمد
يبدا لي ديبيو صار 30 عام ميستفاد القراش عفسد حقرا تشوفها تمام il était obligé donc انا وقت انا كاع صغير سوف عند قريش ديال القران ديورها. ماشي ديك اللي راه كاع قراش وارث نسيت بودا حكايتاكي، نسيت بودا حكايتاكي. مكتوب مرض كلش مكتوب مرض بليو كيف مرض الشب نو نسيت تمثلي ضد تغريضه ولا كي بلي سوف عند قريش. ماشي ليستوار تاعي ليستوار اش مو يتقارض راه يدات فلاسن يدات قبلها في فليميك وغال نلحون ترباث كان يجبرون في الناس كشيني ثورة دي تدرتيك لو كان ديكريون هذا ونيني ذ وقاذ دينا جديد اكون وياك ذي نسلمن هاد كيران كيني هذا ونيني غاثن بغاون دينا جديد اي تسافض يبواس اي تسافض سنوس اي تسافض شهر مزوار اقول مزوارو ومن بعد 10 سنين سمحي اش تخدم كشيني ما تدوغ في الله مومون ومن بعد ماشي وحدي اختار سما كاين وحدي وكني دوقا على المعنى ذيك وحدي نسقر ما كنت الدرويش ومن بعد نبدو غنسوق ثربات نبدو نلحقو دي 10 كودنا يرنا نبدو كون نتبروفوكي يرنا غادي نروحو اكون نتسبيل محمد نون نتسبيل الله نون نرقم دين ربي نون دين محمد نون نرقم الجدود نون نرقم الدين نون اما كني يورا وقلت اش مو تتقرض راه واقينا تغرض ولا تغرض راه il a utilisé ومن بعد يتسفوض راه مومون 10 سنين سي تو طافي لوجيك هاشمين هاشمين تبغى هاد بريزونتي دو نوتر فاسون تبغى تفكر دو نوتر سونس كاين ديني سفرت لي قريشيت نو سفرنا لي قريشيت 13 سنه دي مكه لا سوفونتو بعد ديوايد بار فورس دراد ديوايد اش مهم كيسقارن عام 6 دراع ام كيسقار لوس كواس اللي ديك شي محمد يواي دابري ميد يواش المدينه يواي كيسقار ستار ام كيسقارن ديكم مزوريه كينس عام الهجري عام الفتح في السنه الثامنه دي السنه السادسه والسابعه يخدم صلح الحديبيه ايش نيغوسيون بيان ديوغال Et ben, je sais que ouais, de répondre franchement. Comment ça se fait un berger qui imagine que je suis pas musulman, qui me dit ici, mais qui est Diana Haïr, la Messiahina, je sais pas qui. Mais qui quoi la biographie de Mohamed, mais ouais, il y a un berger, d'un Meksa, d'un Raif, d'un Gouji, d'un Meksa. Il a créé un empire, il a créé une force, la force ils ont conquéri les Byzantins, les Byzantins, les Perses, c'est ça, il y a des dominateurs, il y a des esclaves. Est-ce que تزرد سميدو اللي تنسلمت اسكو تزرد بلي لي بيرس بضنا ارثا نسن خاصين نجرن لي بيزونتان خاصين نجرن الور محمد سوا شو يجهد سوا كيخدم لومبير كينس زر سوا سو قال نيس طرقني ما نسن وكا قايترن صلا سانتوري ما نسن تادي شاري ما نيس البلاستيك هذه طرقني ما نيس الكوفريد زوب لي كونكيت فات دابري ميغ كل لي كونكيت افري ديال لي كاليفيستيك من على كل حال ايوا الا كاين يخدم من ثاني خيبر نوقع روحنا خيبر نوقع روحنا شي خيبر ما لي تيون اشو لاكير اشو كاين كنجوها خلاص طريق لفرنسا اشو لاكير كوي لا محمد ما عزيز وكنا يديني لاكير اللي تير اشو لاكير ليبوك نارتورا يبغى داكشي ليبوك ني قال محمد تمثلي هذاك النظام ما كاينش فيديو بوكر يا تمثلي نوي غتمثلي هاك وين يسنن وين يغرى نزيغو وتغري دارك ما عزيز ني دو غري غير تنبوز لي دينك تنبوزي لي دينو نو كيما عزيز ماشي لي دينو تنبوزي غتبقى تمثلي ضعف في الكرا وليلا راه محمد ديال الكرا وكلا تمثلي ضعف في الكرا هذا انت كيفكسن سيمدان ولا شو ديفكسن على غورصا خصو الشيطان كنا ما كايناش اونطونك باطاف ليستوار ديال لا ميديتيراني قلنا على اللي تمثلي في محمد لكن تمثلي غير في محمد لكن تمثلي غير في محمد تولي تمثلي غير في محمد لكن تمثلي غير في محمد تروحوا يا مهرويه اش مثل مكاكي اش مثل مكاكي ولا تمثلي بنادم في محمد تصلحوا مهرويه
مسلايا في محمد، مسلايا في خيبر، محمد مسلايا في خيبر. كنا اللي روما سيل تو بلي، يا سيل تو يا بلي، تشد سيل تو بلي، سيل تو بلي، سيل تو بلي. مسلايدا في لبنان النظير، مسلايدا في لبنان قينقاع، مسلايدا في اسميسا في لبنان قريظه، مسلايدا في خيبر. تزمر ضيد مسلايدا في ثيكا داكي. كيكدب سلاي عوي اعرف ولي كيك مازيزن اعرف زرد كيك مازيزن اعرف واك مازيزن واك اعرف مازيزن سيدي واش مازيزن ودولي ضايره غتمسلي في محمد وكني يدفك التكتيك. ما تمسلي في محمد، ما تمسلي في الدين. الا كتمسلي كتمسلايا بالمرجع والدليل. الا لقينا الدين قد يلا يورا تعود شديت بالك شفت كاع دير حنا كي بروف كشي تقاضي تعود المرجع كي كيسمع قلنا كي بروف هيك ماشي الحاس لا زوينه ما يكتبها ولا دير دي كي بروف باوي. تمسلي ضرا تمسلي ضرا سي الجيب كيتسك التكتيك. شو المرجع نكشينا شو المرجع تسمى المراجع كاين المراجع الطبري، القرطبي، ابن كثير، يا ودي الامام ويقاف احمد. الناس مازال اكشيك صحان وكان صحان راك شيك صحان. وهكذا كان تيثز شيك سنن مزروي. طبار هذا مناكني ويقي سيد هذا مناكني البخاري طبار اربعه كيوز معنا مناكني ويقي في القندين دينا كيسي تمناكين انواع تملك شين، انواع تملك شين. تمنا هذاك في القران كما تقول نقطه كاين بور ليليميناسيون ذا شو اللائي لم يحضن ذا شو ما الدنيا اسكو مرض مسليضه في اللائي لم يحضن في ثلاث في الزواج الا كتستقسي غير 100 سنتين سلمت الا زواج ثلاث مشطح ديال سلمت نغولاش ثلاثي مشطاح ايه محمد يزوجها بتقرور تمشطوح نو يزوجها بتقرور تمشطوح. كاين البوان يقول شدي القران ومن غير اي شيء كلشي ديال القران. هذا ولا لم يحضن ولا لم يحضن ذا شو وستو سيتا اللي راجل نسيت وستو سيتا اللي راجل نسيت انت وتستر اللي راجل نسيت ثلاث مشطاح ايه الدين كاينك تقرر تمشطوح تحلاك الله ديال القران يدي حل الله تقرر تمشطوح تكشيني شو ماشي تفكر الفيرسي كيما واش غيف الايه 4 يعني ما تتزوج ذاك تقرورثا. الايه 4 من سوره الطلاق ما تزوج ذاك تقرورث استفرو ذي تقرورث. سورة الطلاق شحال نيميرو الصورة كاين طلاق 65 واقيل موك سيدي بغا نو سيجارت نقوله باسكو تا مشطوح 65 طلاق نيميرو 4 ياه لو فيرسي 4 نيميرو 4 واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم تيجيني تشيناثين سيدي في محبس هناك ولا تيجي محبس لي الراك تيجي محبس لي الراك تيجي ذا يئسن من المحيض هيك هو تيجي لا مينوبوز تيجي تمزور هنا كيقرا التي نغلائي يئسن يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله تجينا يا غايكا وتقد هدار 15 نورمال تما مازالش بوضالي الراجل ناتا نونسينت داكور ومن يتق الله لا يا هذاك تينا تمزوار كيفان السونسي سايغا وصلنا انا ولكن في مينوبوز راك تصمتوط نورمال ما تسيليش تقول تالي الراجل ناتا نونسينت لا ياك غير مليح واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وولاة الأحمال تما يا غاتيري مازالش تبورتالي الراجل نا اتانونسينت تقول الله يصنع ريان فوالا ذاك لا ياك ولا فو با ديفورمي لو سونس دو كون ميم اسكوز بعض المسألة ثور ما انا نوركو صواب ذاك انا نوركو صواب لي فيرسي ني دغر ذاك مازيزن اكدي تمسلي في 3 الصنف تلاوين اكدي تمسلي في ثيقاد يظل 50 دا ساون ثيقاد يتلعن ثارن ساعة السنت تردا ثارن ولاش ثاني يوم الصنف كي قال لعد نستمث برا ست سورة الطلاق سي الشابيتر دو ديفورس فين كنتمسلاي
كيقرا ما تبرا ما ست تلاق العاده ثلاثه وقورن الا قد الصبر ثلاثه وقورن يوكلني ما تبغى تعاود الزواج غورس وفريد إن يقد يكفى أولني إن يقد واه ها أما واه. تلات بلوس واه واه. اللائي لم يحضن أثن الصنف ويسين ومن بعد يرنا يقد الصنف ويس ثلاثة ثيقا ديالن ستاديست ثيقا ذاكي ياكل لي مثفرة ما ست سنة ثاقيت مزورة ثيقا دي ظل 50 أكو تسمشطح أكو تيقا ونسعى موسان تردا تيقا ذاكي ما تفرا ما ست لقد ثلاثة وقول لقد ترجم ثلاثة وقول وكنا تعاود التزواج ما إلا تيني إلا نستاديس إلا قد صبرم أرما ثورود ثورة غاد نوغال ثورة غاد نوغال ثورة غاد نوغال ثورة غاد نوغال عرفتي كذا النيو ثورة غاد نوغال عرفتي كذا النيو كما عزيزا غاد نوغال عرفتي كذا النيو أثقارض تيلاوين نورمال ألا غيما تيلاوين نورمال يمسلايد فلاس دي صورة البقرة معليش يتفكر لا تراديكسيون سون فرونسي لا traduction de verset la traduction officielle. Si vous avez des doutes à propos de la période datant de vos femmes qui n'espèrent plus avoir de règles, leur délai est de 3 mois. De même pour celles qui n'ont pas encore de règles. Et quant à ça, ça veut dire, ça veut dire la ménopause. même تيقدر ساعات لي الراك صافي دير لا تيقدر قاعد داك قاعد في 3 تياوين تيقدر قاعد 50 تيقدر ساعه تاع لي الراجل ما تسمى زعما ديال 19 ساعه لي الراجل زعما 39 ساعه لي الراجل لا بيريود نورمال او كنتي تانا نونسين صافي دير كني زعما داك الشيء اللي تاخذ مشطوط كنسمع دير غايه هو تيوت مازال زبط تاع لي الراجل صافي دير وك سال الحكايه رانا نوك سال الحكايه رانا اسكو جي ضربات دينا ديوت الساعه لي الراجل الساعه 30 تاع 25 لا بونكور دو الراجل هذا نوك سال الحكايه رانا انا يسعى الحكايه رانا الطبري ابن كثير القرطبي قال نكون يا اكزمراك دينا الا عدنان ابراهيم الا شحرور الدكتور شحرور الا وداك نكوكي شي تمنا كاين كيسي غير داك ما عزيزه وغال على السري ذاكي وغال على السري دار ثلاثه زوارين السري ذاكي لو كان تزرد شحال يد مسلاغ في اللك مثل ديال اتوهموا ثورة كان كاين ما وصل الفيرسي كاين تستعرفض بلي كاين ذا النبي اي ما صافي مسلاغ في اللك ولا دوزري غير غتروح دوزري غير غتروح هاد المسلايه اشو مسلاغ في اللك مي فريمون اكثر اللي ضد مسلاغ في اللك العشاء يرنا غثان وغالي على السري ذاكي تفضل شحال يد مسلاغ في اللك كتيني بدات كتيني النيغد مسلاغ النيغد لان ثلاثه صناف سوا شوف تشهيد ما كاين كم كتشيني تشهيد ني غازن تشهيد ثلاثه الحوايج مو كدي شهد راه سمو محمد شحرور اتفضل كدي شهد سعدنا ابراهيم ما توفيق دي شهد راه سعدنا ابراهيم سليد توثما يا واش ويقس ولا ما كيشاتي سليد ثورة النيغد ما تفض ويتمسلاي سعدنا ابراهيم ما تفض يتمسلاي محمد شحرور نابيس بيرصا ما تفض يتمسلاي راه لا سعدنا ابراهيم لا محمد شحرور يتمسلاي الرساله سلفي منين الرساله لا نو نو كاك دينا نو شحرور وساند ويغينيو ايزون انيونتي غضيناكو للفقهاء كينيون الفستير يدي بوني دي تومن بور موا كلي جويف يزون انفلتري الاسلام باسكو زاب لي غبطوا ودي كان اسميك ياك هو اسكو لا عمر يا عزيزا لا عمر كنت فيغ لا تيوري دي كومبلو لا عمر كنت فيها وياك هو زرب بلاك دينا هذه حاجه زيك ماسيا بلين سيمن قالك باللي قنعنت باللي محمد يساسين الوحيين وحي لقونك الوحي وين يهضر زعما غير كتبنت وياك طباري كتبن طابري مي كمو اش مي تجبد لي جويف لي جويف باسكو اشو كيبون غارسن اشو كيبون غارسن زو اساسينين غان لي بروفيت غان جيزو كي نونيتي لي روما سيتي ان بوبل تري انتيليجون سيتي ان بوبل
ils sont très intelligents, je n'ai rien à voir parce que le Coran يتسمى كنيك إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين ومن آمن بالله واليوم الآخر فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نك الدينينو هناك الجويف هذه أنا ربي دي شوي جير قز لعي on n'a rien à voir avec this. Mais les Juifs, c'est un peuple très intelligent, ils manipulent le monde depuis l'extrême. Parce que le Christ بغينا نيغوسينا كل شيء كانوا فين باللي وقالنا اللي فلاس هذا يبزر زت الغاد لي جويف يسو واعرين يسو انتيليجون واعرين en même temps ils sont intelligents واعرين c'est une réalité les juifs c'est un peuple très intelligent ثورك شي ما ثوري دايما يوكنا تستمرض بلي كشي ساعه الحق لا تكاد الراي ويقوا جامع كاين شي يحكم كاين باللي ثورة تغرض ستروميت باللي ولا الى ملاحظ باللي تلاوين النظام باللي ما تيمشي تلاوين مازالو تاع الراجل بيان سور هو تشابط مازالو دوسو تاع الراجل اشد غارض يما اشد غارض ماشي غارض ستروميت زعما داود ما ولني ستروميت اش داوودها ماشي داوود اجي كاين شحال الفيرس شحال كاين نيميرو 4 ياك إنك de même pour celles qui n'ont pas encore de règles. Et faites que ces femmes habitent où vous habitez et suivez Maya en chose et si elles sont enceintes pourvoyez à leurs besoins jusqu'à ce qu'elles aient accouché puis si elles allaient ماشي تسقي واخي شحال numéro 4 ياك 465. Si vous avez des doutes à propos de la période d'attente de vos femmes qui n'espèrent plus avoir de règles, leur délai est de 3 mois. De même pour celles qui n'ont pas encore de règles. Ça veut dire, comme on avait verset dès le début. Si vous avez des doutes à propos de vos femmes qui n'espèrent plus avoir de règles, ça veut dire que leur délai est de 3 mois. De même, ça veut dire de même pour celles qui n'ont pas encore de règles. Ça veut dire que les règles, mais juste pour terrain. Ça veut dire que le verset ça veut dire que ça veut dire que مساعي وساعة 30 ans bon عام كتبقى خدمة ça veut dire c'est la même chose ça dure 3 mois tu vois غير تخمم كابتشور ديكرون غير الفيرسي كي مليح التراديكسيون صوت البقرة سنة وسط سيندارا بيان سور هيك هو في كيد الفيرسات وايد في كيد النيميرو اي شي سبق قليل كذا ساعه ابليكاسيون في كيد لو نيميرو هذاك الشيء ما بيك تراديكسيون ماشي غير بلي صورة البقرة مسلايدة في العدة زريرة ماشي زرير في كيد كان الفيرسي لهناك ما ورتيك لا في الفيرسي لا قاعد تقلبها زريرة كمل لا النيميرو كان اسمع وي النيميرو كان سي بون جوستومون شوف راه نوا النيميرو ني غير شي تقلبها مي اللي ما بغيتش كي دير في الحال تغرد صورة البقرة تزرد شوفها كتمسلي صورة والله تقرا زراي الدنيا كاين صورة البقرة غير كيما شوف غير ما شايف هيك هو قرا خديمه يدينا ايه دو كونسي ديال لير صورة البقرة قلب انت دي مسلايه اشو دي مسلايه في ثيلاوين ها في ثيلاوين كيف كتمسلي هذاك الشيني اجدروها مقرة صورة البقرة ساعة 286 فيرسي كيما عزيز ذا سوبر مارشي خاطيك هذا قيدي جوجل صورة البقرة العدة النيض في المطلقة يعني المطلقة ندير تمسليها في العدة صورة البقرة العدة الوغ ما تروح كانت تزرد كان باللي خاطر في البارابور في الفيرسيني يمسلي في ثمطوط باللي العدة في ثمطوط ثاقي فيها تمسلي هذاك الشيء ثاقي تنوي هذاك الشيء يوغال يبض دواوال اش ميد يوغال الله اش ميد يوغال ماشي المطلقات يتربصن بانفسهن 3 تاقي لا اش ميد يوغال سوال دي صورة الطلاق
ارجو كان 220 هاي قد تغرى غير هو باش تقنع غير تقنع ما غير كاين سورة كان. البقرة ني غتزرد باللي الله دي سورة البقرة غير مسلايدة في تمطوطة كي تنوض كشيني نورمال تعطي تمطوطة تيلي نورمال يعني ور ثلا تمشطوح ور ثلا تمغارت ور ثلي اشو الهلاك كان يتهلك تينا غير مسلايد فلاس هذه سورة البقرة اشو اشي ميد يغال سوال دي سورة الطلاق خطر رحت تمغارينا كي غتقارض لي مينوبوزي اكو تيكاد اونسانت اكو تولا ستي مشطح نتا سي محمد امكن كنتي ودي مسلايا في الله دي سورة البقرة ولدي دي سورة البقرة ولدي مسلايا في تيكاد يظلني 50 ولا في تيكاد ولا في مشطح تيكاد ونسعى لي الراجل ولا تيكاد لي فام اونسانت وما تيكاد يسعون لي الراجل وما طونزون طون كي بالك تهلك وتسعى تيني مسلايت في دي سورة البقرة يقفل سكسو تينس هذيك مين يديوغال الله سوال دي سورة الطلاق مازال تيتمسلايا في ارجو كنت مع سفرين يرنا كي تسمكتها كنا كما عزيزان جميع العلماء الاجماع شنو قال الاجماع ولاش الاجماع كلشي نتمنى غير انا وكشتيني كيدين سيم توكور هذه نسيم بدا قراني توكور داكي قلان ولاش قراني داكي قلان ولاش اي ناخذ الريح ولاش محمد انوات محمد سي ان بروفيت يبود ان ليفر تاع القران داكي محمد القران انا وقدينا نيبويد يمسلايد القران في نزول الوحي بيان سور انا والفيرسي هكذا في سورة هنا اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق يحكي باللي راح جبريل غرسيني فهدي غير حراء اتو بلا ديفيرسي سمي بلا ديفيرسي كومام اجمع زيزني نيد ما الا نكوني اقناق سي ديكون ما الا اسكو ليكون ماذا كما ذيك شنو سوم كون لا ثورة القرآن نقدم مثلا انا يتمسلاينا نسفهمن تما بعض دينا ثورة شيني إلا قد من الفقهاء كيني باش هذا انا واش من هذا غيسنك والله غايب كيفاش تعرف انت غادي انت ديما محمد اكما كاين البروفيت خطر ثورة انت غادي مثل البروفيت كاينك انت ديما البروفيت انا ولد باباس داكوشي اللي ديكر انت تزرج داكوشي واش دينا داكوشي لا ماشي تيدير ربنا انا اسين دخزر ديال القران دا ماشي تيدير ربان مي كاين اوطون سي ان بروفيت نسيت بود لانفورماسيون كذا ماشي تيدير ربان نسيت القران استوفيت وكيف تقرض ياك هو اسك سي امبورطون زرا بالي شي فكره حاجه بغي غتفري وصل تستقسي ضيماني كتمقل ضيماني كالمري واش تقسيها قبل تقسي يمانيك عقلي كتميال ضد يمانيك فرقيت قرض القران اش قرا محمد بوتينو ان بروفيت كاين هو كاين بون المسيحيين خاطر زين شي من قبل هذا عبد البروفيت كي يخدم المسيحيين تبانوا من قالك بلي اسد ربي اسد ميسا ربي الوغ كي سون ليبر كاين لو بروفيت هذاك ماشي تاع بروفيت ديك الصحيح تكتب في القران لي زاكسيون خدمه لي الدنيا تاع كينيا القران كاين كنا دافع الحاج يقنع لك هذا التجاره دينا كينيا مثلا كيما انا تقرض فهم كان كني هو غتقيم كان الدين كاين الحاجه هذا في القران يقدر ما يهضر لك في الفقهاء هذاك تمسلغها في القران يتهضر راح سنفهمي الايه 60 الايه 60 من سوره التوبه 60 9 داكور 2 مينوت السؤال ممتحنه ياك نو لا 69 سوره التوبه 60 الفيرسي 60 الفيرسي 60 سي سوره التوبه وسوره التوبه يهضر بوكو بلوس في لاكير على كل حال صغيرت كوميم سي بيان سي ديجا ان بوان هو وحدك اودي شوف ليمانيتي كي تجينا
امريكان بغيت تحكم الموند سد الدرع يا دات غلطه ديال كيف صافي سي كشيني صا. صافي كشيني الا قتحكم ضي مثلا نسد درا ومن بعد يتقارض ليكستريميست. مي ارجو هنا هضرش مش ما تعطيك زريك هو الموند اللي كنت عشان كتورا جانا تورا أمم. الموند الموند ليمانيتي هو يتسير الدوميناتور ايه يتسير من يكون لي زافريكا في السنه نغبو واش الجوج نغبو عيث رحمة للعالمين. نو تهضر لا ريليجيون لا بوليتيك سي لا بوليتيك مي الا قاتل تورا كامل لا فورس كاين حاجه تورا لا روسي باغ اكزومبل تخدم لا فورس خاطر زاد بلي نكون نلقى لي جومان نلقى ماشي دي زانيمو بريميتيف صافي سي ان انستاني دو دوميناتور نكون ليستوار لومانيتي هو ياتيلي سي ان دوميناتور يحكم الموند ياتيلي سي ان اوبريمي نكون كنا غير رانتر من لافريك تو صافي نكون باغ اكزومبل اطرافير ميم لي سيفيليزاسيون قاعدين ياتيلي ذاك سي اتوا تشوازي واش الجوست ميليو واش ليديال اللي تخلي يكون زعما لامور ثيري راه حوس نو لي زيتازوني تورا ما تروح نروح راه فين تساوي غارسن لي زامبو سد الدرع مكاينش لنا طرب ناس كنكون بروتيجي تخلصهم سي سا لا لوجيك دو موند داير لي زيتازوني باش تصاوض والي ساكنين ماشي كان كسوا سد الدرع باسكو زون لا فورس نكوني باغ اكزومبل هيك هو ثاني خماري شي بوندون 6 نكوني شي من البترول ناعي تشي لوروب سد الدرع ماشي باسكو الدرع باسكو حكمنا باسكو استعمرنا يا نخدم الدرع نخدم الارمي نخدم لي الشرنط في الدرع وذاك يا نقيم الكيوسي انا تزوير مثلا ثموسني روح تزوير مرة ثموسني نوي نكون وتسام تكتب ثربي نمرد غادي يكون واد نو يفرون لكن يدوني نكوني عرفنا الدواء ما عرفنا ديني عرفنا هيك ماشي ضاربني ذاك التيجان ماشي ضاربني ذاك التيجان ماشي ضاربنا شاكيا وين صاربنا شو ذاك خدمنا عارف هيك هو ذاك التيجان ذاك التيجان بوريتور ذاك التيجان با تكتبتني وش تسمرض بعد سينا يدلها لا لونغ ديالك لا راس سي با باغي تكتبت كيف تكتبتني تينا فيا تمسلي الدوره اولا كي كنكيرو يدنيض عرفت تكتبتني كي يدنيض لا هيك هو لا جامي تيدينا في كتابتي انا كتبتها كي جديك مليح حملات مليح خاطرش القرونه كي ساعه تكتبتها كي تحق راك الامريكان مي الملكه ما يرجعوا نو يفو باسكو ما نخدم ما كغا ليستوار ديجا ليستوار غير كاين هيك هو غير مزروي غير ابي با مزروي دي ناسيون depuis l'époque romaine خاطر تورا شاك كي يقارن شاك ايبوك ساعه ناسيون في الموند لي رومان لي بيزانطان ومن بعد الامويين العباسيين ومن بعد وليد لي زوطومون العثمانيين حكم من 6 سياكل ومن بعد وليد لوروب ومن بعد لي زيتازوني لي زيتازوني سي مادنيني سي السيكل كاع عندنا اللي كتف الموند شاك ايبوك يا اون ناسيون كتف الموند كيس الدرع حكمت 6 سياكل العثمانيون لا 6 سياكل وي في دريد كان انجيني اوتومون un génie par rapport à quoi? انجيني اوتومون Scientifique, va donner des حاجة. سيونتيفيك نغا نسترونوت نغا فيزيسيان نغا Ils n'avaient pas ils avaient pas ils avaient pas des Ottomans, ils n'ont pas engendré quelqu'un scientifique ni حاجة. Mais دقيقة من واقي شهادة وتدينا c'est un avis personnel là. C'est un peuple عندها كيذكر يمكن لا كرياسيون سيناميك خاطر لان لي دي زعما تفاضل ما صنا ما يرجع كندمس ليا في الكونتياكي باش تقنع كان ريسوجينا ديال لا فورس وفين ديما نسن ثلاث دولة السلاجقة لا نخدمنا العباسيين ميغيين وفين ديما نسن قال لي بيزانطان اكل المغول حرصن صافي دي سي دي بتيت تريبو لي زوطوموياكي زرا شويه سي دي بتيت تريبو سند سي لازي سونطرال سي دي نوماد من كونيا براس كامل كونيا إبان كيني باش بظن هيك هو ثقافتنا غير ليفر لي بيزونطان زمان ثقافتنا رعاة الماعز يمكسون تغطن تما متوحقرا لكن توحقرنا كنا حقرنا على روما سوينا على باربار يوحوش سمو سعر شما هيك هو باش بظن كارين دا نومبير ركضن لي بيزونطان سي كيما قال الدينية خاصو تفكر سيونتيفيك مي او موان ils ont marqué l'histoire belli ils avaient une dignité à travers l'histoire ils ont fait un empire oui ou des scientifiques
مي فو ميو تكري ان امبير تعرفصد كتسير هذا مثلونا كعرفسناك حقرا كدني داك الشيء باسكو نوثنيا قلت لك كان لو كرياتور لومبير نسني قال عثمان فافا سي سابلي ارطغرل عثمان Aguilera, il était très jeune, il avait l'idée de créer un empire alors qu'ils étaient qu'une tribu, mais ce بعد كرد مس أورخاناجي أورخان بعد باش تدور نبض ياك هو لو سانكيام بوتي فيس اللي قال محمد الفاتح نتي فتح اسطنبول قسطنطينوبل il a créé il فتحت en 1435 et ben كينيا je ne suis pas au bon exact فهي بما غرا بيوغرافي نسن موالي محمد الفاتح كي كاع في اسطنبول فتحيت الشمس الدراع سوى زي القد الوغ اللي عارف سنت كانت نتقاسني مكسو نتغطن بس كيما كان دنا ياك هو ils ont créé un empire يتفسي l'Europe من l'Afrique كان لي سونتري هاد الفكره مي ça reste c'est une fierté et les nomades داكي دو سان سي لازي سونترال كارون مون افي الرايو هادفك يعني كاين دوماج نكوني سي مزيغا on n'avait pas cette ardeur باش نوض نخدم إلى روما كسوهم لا إلى روما وي حميه لا سيفيزاسيون رومان مليح je suis très fan d'ailleurs je suis un grand fan est-ce que je gaze نضرب بين بروفيت bon c'était Jésus qui à l'époque c'était en 1000 bon c'était jusqu'à يا ربي اش قاعد جيزي كريد ذو ايش قاعد ربي قربو ذاين ولا زافي با ان بروفيت نوثني تم سان لي دا سان لي ميتو سان بون لا سيفيزاسيون رومان شو تي فرقنا لا سيفيزاسيون حضاره لو كان كيهدي هو كي خلقن نعم تمسليض كان في نسلم تمسليض في محمد سيرتو تمسليض في القران محمد عليه الصلاه والسلام باوي ما كاين يتمنى لو كان سام بيربرك خمسه شهان سمحي شهان تنيض شد النتوره تنيض شد النيض هانت الصوت السلام كاين زمر غادي غادي يخسر به محمد غادي يخسر به إنك ربي قواليش إنك من يشاء فليؤمن ومن يشاء فليكفر إنك ذا قواليش إنك ولو شاء ربك لآمن جميعا من في الأرض كلهم فأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين تما كشيني رايك هو تليبر أينك هو كان ميموار سيليكتيف لا فاكش تفاضل الدين رايك باسكو الدينينو نيك باللي جو بو با مش الدين كاين كينايدو سي المشركون نجسون اقتلوا المشركين حيث وجدتموهم اقتلوا يضربوا الرقاب اياك هو تيجي سي دي فيرسي يكشم دوز ان كونتكست دو غار يقول محمد ما كان اكزومبل هيك هو انا كشماك الى قد تمضي ما عزيز الى قد تمض ما ثغر الله باقي معليش تاخذ باللي في الله سافخم لا ذو الشندي بغيت تعيشها معليش اخويا بادش اخويا زابلي صراحه مانيش من الوخامي كان وشوي كايك هو مانيش من الوشوي اتشم دونجين كارد هناك وخامي كنا عليك شم ديوي هانيك تشمد هانت قبلت يعني يعجبك والله راك دينا لي بيربير طفل الاسلام هيك ونثني وانو كطارب بني مزيان نديرش طارب نسد طارب اكيد شو انتو رومي اكيد شو انتو روميني مزيان دي فرنسا كي طارب بني وقت نتجو صارف à l'histoire le berbère à l'époque bon دي هاك كلشي لا زيتي اون كونفرونتي دون جون غير كوسي سي دي ترو عرف دوشي لا هاد الزطون داك يروح نمشي دي ترو هيك هو مي مزيان ديال الوقت فينا كنتزخو لا سي اون مود ليبوك كي نطرف على l'histoire مزيغ يتزخو باش هادي فان تعرفنا ديال سمرنا غادي يهضر مني باسكو الاسلام كشمند اكيد يتزخو نتوري مزيغ ستروميت باسكو نكوني ثورة ما تضافض ولكن نكوني مزال تيزوجو باغ ما تروح تيزوجو عيطيني بونسوار غو اكيد تزوجون ديال ليبوك زعما ديال من بعد يافي لارابيزاسيون اوترونس بون ماشي باس لا فاي ارابيزاسيون البوبل هنا يسد خدمت فرنسا سبو مدين باسكو فرنسا سرسيت سبو مدين يزون ارابيزي البوبل كثر مي لارابيزاسيون تمقرات مزيان ils ont pris l'islam même سميت الفاطميين لي فاطميين الزيانيين تو سي دي بيرفير دي مزيان امنيه كمازيزن ورك الشراه غوري اللي اشو كان الا قرات تخدم ليبوكريزيا كودك
سمحي كان اشوي السلام غتوغل على السيري داكي اتسلض ايمانيك السلام غتعاود ضيد تسيول نعاود نقصر ماشي لا بلاك هو هكاكي نقيم كان الاحباب ستيزط ولا شي ولا شي يعني ورده مثلين لا اشو السلام لا غتعاود لا تسلض لا السيري صافي داكي بليسير صافي يا بليسير نعاود هو صافي. عاود تيكلتنا وانا نمسفها ما نقصر نعاود نقصر بالك انا هسه تعيا كان فرنسا ثلاثة ياك عقلية ديال فرنسا كيما عزيز كل حال ديالنا لا هو ولا كل سمير. اثن وسنه كي طيج ما تقيما كان يعني تكشم ما تكشم السوس شحال ساعة ديالنا ثلاثة؟ اثورة تند 46 عشان داك 11 40 دقيقة قضية. دي ماريكان الماريكا هذه الماريكا ويا شي وخيك اما والله. السعديك اما السعديك كي تجمعك ماريكان الف كان كان يون التقي والله هذه نقولون ديفيرونس يدينا اما في اوروبا ما فايدينا عارف اخدم لا و يا با كريسا ولا ما كريسا ثنا ماشي العربيه السعوديه غير تروحوا لطيف لطيف ديني غايك هو كاين شي مي غاعرف شي من يا اخي مي غاعرف صراحة انا يا اتني هزار كان كيما كنا في كاولي ويض بغا نمسلان ويض كلشي نبويد صافي 50 تقاب نقلاهم ديريكت سورة. يقلاون ديريكت نبويد 50 دقيقه كيف فكير يوكي كان كشف بالي يوكي كان الله ما صالح. هانتني ردي نسلم استراح باغي يسك يالنا فكين غايد باللي ماشي ذا راسيست نو تيمسكاني كشعل ذيك وخام الا قد نسقسي تيمس ما شعل وخام الا قد تسقسي العجلان ماشي تساوي اي تبوزي كيسيون امكلي فاز فهمها كيسيون تقعد تشمل مخيو تلقى ما الا تصنع امكلي ترك وربي جينارا لي بيرسون بي وربي جينارا الاندونيزي وربي جينارا كل كل خنا صافي كلش ديري ماشي الور وقد قرغرا اش كني سينا الناس اشو كذا كيني سفهميد اشو تيكلت الناس ما تسول تيكلت الناس سفهميد شفو فلاس سفهميد امك بومدين يكره